مرحبا للجميع، السلام عليكم. مبروك للشعب السوري. رفع العقوبات عن سوريا مانو خبر عادي، الإعلان كتير مهم للسوريين. اللقاء بين رئيس ترامب ورئيس شرع أكبر من أمر عادي. رفع العقوبات يعيد للاقتصاد حركته ويرتقي بحياة السوريين نحو الأفضل بعد ما أنهكوا. الشعب السوري عاش لأكثر من 50 سنة تحت حكم استبداد عائلة بيت الأسد، ولسنوات طويلة 14 سنة تحت إجرام وقتل مستمر من بشار الأسد، هذا المجرم. بتمنى الناس يرتقوا لتفكير بعظمة هاي اللحظة ويبطلوا تفكير بموضوع المجاكرة وتكسير الراس، خلينا نتعاون مشان نبني بلدنا وما نفكر، ما نضيع وقتنا بانه بدنا نكسر راس فلان وفلان. انا زكي دروبي، انا كاتب صحفي وسياسي سوري. هاي القناة محاولة لنحاول نحكي مع بعضنا ونفهم سوا، يحاول يكون جمهور واعي، ما بس جمهور متفرج، جمهور بيسأل، بيفكر، بيفهم شو عم يصير، بيناقش شو بده يصير حواليه. قبل ما نبدأ، إذا عجبك المحتوى بتمنى تشترك بالقناة، تفعل زر الجرس، تشارك الفيديو مع أصحابك. خلينا نوصل الصورة لأكبر عدد من الناس. اليوم راح نحكي عن هذا الخبر اللي ما كان حدا ممكن يصدق إنه بصير. تخيلوا معي نفس الشخص اللي كانت أمريكا حاطة 10 مليون دولار على راسه، واقف رئيس أمريكا عم يصافحه قدام الكاميرات وكأنه أمر عادي، يعني ما مرق. هدول نفس الأمريكان اللي عم يصافحوا الرئيس الشرع كانوا مصنفينه إرهابي، وكانوا يقصفوا مجموعاته بالطيران وبيلاحقوه. شو بتغير؟ شو القصة؟ هل فعلا رفعوا العقوبات عن سوريا ولا لا؟ كلمة هيك حكاها. ليش؟ شو يعني هذا الشيء بالنسبة لنا كشعب؟ بالبداية خلونا نرجع سوا نعيد تذكير شو قصة العقوبات، شلون صارت. هلا العقوبات هي قرارات سياسية بتمنع دولة أو أشخاص أو كيانات من أنه تنخرط مع المجتمع الدولي. تمنعهم من ناحية الاقتصاد، ما بصير في شركات طيران، ما بصير في حوالات مالية، ما بصير في استثمارات. ليش انفرضت العقوبات؟ بدأ المسلسل من عام 1979 بعد وصول المجرم الأسد الكبير للحكم بفترة قصيرة بسبب الوصاية على لبنان. بسنة 79 أمريكا صنفت سوريا دولة راعية للإرهاب بسبب دعمها للمنظمات الفلسطينية، واستمرت العقوبات عم تتزايد شوي ورا شوي لا وصلنا لحتى عام 1991. بوقت المجرم حافظ أسد شارك بحرب تحرير الكويت إلى جانب القوات الأمريكية وقوات التحالف الدولي. بذاك الوقت بلشت العقوبات تخف شوي، بس حافظ أسد ملعون الوالدين ما بيقعد عاقل، ما بيقدر إلا ما يعفس بالفصة مثل ما بيحكوا أهلنا بالدير، كل التحية لهم. برجعوا شددوا عليه العقوبات. مع وصول بشار الأسد للحكم بعام 2003 صدر قانون محاسبة سوريا بسبب دورها بدعم الإرهاب والوصاية وعلى لبنان، احتلال لبنان. بعام 2005 صدرت قوانين أوروبية وأمريكية ودولية أخرى، خصوصا قرار من مجلس الأمن رقمه 1559 بسبب دور نظام بشار الأسد باغتيال رئيس وزراء اللبناني رفيق الحريري، الشهيد رفيق الحريري. رجعت كملت العقوبات بعد 2010 بسبب قصف النظام لشعبه وإجرامه والمجازر اللي صارت. بعدين صار في عنا قانون قيصر اللي كان موجه ضد النظام والمموله الحرب على الشعب السوري. بإجمالا كانت العقوبات رد فعل على دعم الإرهاب وعلى الفساد وعلى جرائم الحرب اللي كان النظام عم يعملها. هلا بالجزء الثاني رح اعمل فيديو ثاني رح احكي في تفصيل اكثر عن ذكرياتنا كسوريين مع هاي العقوبات، وكيف كانت هاي العقوبات فرصة للنظام لحتى يكون فاسد، فرصة ليربح ملايين ولحتى يفقر الشعب. استنوا الفيديو الثاني. نرجع لموضوعنا. في عنا عدة انواع للعقوبات. في عنا عقوبات أممية صادرة عن الأمم المتحدة، هاي ما بتخلص بفترة صغيرة، بدها وقت لحتى تنتهي. خلينا نتذكر
العقوبات اللي كانت مفروضة على الشعب العراقي، وبعد سقوط نظام صدام حسين بال 2003 ما ارتفعت العقوبات بسرعة. لا عام 2010 لا حتى صدر قرار من مجلس الأمن برفع العقوبات عن العراق من 2010، من 2003 ل 2010. بنفس الشيء ممكن نتذكر في عنا تجربة مع جنوب افريقيا ايضا ما كانت ببساطة، ما خلصت بنفس اليوم. يعني بدأت بحركة مقاطعة كبيرة قادتها جامايكا بسبب الفصل العنصري اللي كان ممارس بدولة جنوب افريقيا بين البيض والسود، ومن عام 1959 وتطورت مع الزمان لحتى دخلت فيها دول أوروبية ودول غربية. بعد إطلاق سراح مانديلا بعام 1990 ورفع الحظر على المؤتمر الوطني الإفريقي، رفعت العقوبات بعام 1993. بليبيا أيضا فرضت عقوبات سنة 98 على ليبيا تحت حكم القذافي بسبب إسقاط طائرة بان أمريكا الأمريكية، بان إم الأمريكية فوق لوكربي باسكتلندا. صوت مجلس الأمن على رفع العقوبات سنة 2003 بعد ما ليبيا سلمت متهمين بسنة 99. سلمتهم ب 99، مجلس الأمن رفع العقوبات بال 2003. إذا العقوبات عقوبات الأمم المتحدة ما بتخلص بقرار، ما بتصير بشطبة قلم. هلا في نوع ثاني من العقوبات اللي هي العقوبات الدولية، هي دول الحكومات فرضتها، بتحتاج لأنه مؤسسات هي الدول، البرلمان، الحكومات هي اللي ترفعها من الدول، يعني مثل الدول الأوروبية، سواء صدرت عن دول أو سواء صدرت عن المفوضين الأوروبيين. صدرت عن دول في حكومات ومجلس وبرلمان هو اللي بده يرفعها. في المفوضية الأوروبية لازم تتفق الدول الأوروبية بين بعضها على رفع العقوبات. في مثلا هون الجزء الثالث اللي هي العقوبات الأمريكية، وهي نوعين. في عقوبات صدرت بموجب قوانين عن الكونغرس، وهي بدها وقت لتنتهى، مثل قانون قيصر بده يقدموا طلب ويدرسوا الكونغرس وبده وقت لحتى ينتهى. اوكي، ترامب عنده جمهور كبير بالكونغرس ومسيطر على الكونغرس، الحزب تبعه داعمه كتير، لكن في امور اداريه بتاخذ وقت. لكن بيقدر ترامب يطلع قرار تنفيذي، امر تنفيذي بتجميد العقوبات مؤقتا، وخلالها راح يشوف المطالب اللي طلبها من الحكومه، من حكومه الرئيس الشرع، راح تنفذ ولا ما راح تنفذ. ويبدو انه بلش ينفذ. امبارح عم نسمع عن اعتقال جهاديين عرب بإدلب، فيبدو بلش ينصاع للعقوبات. كان الاول عم يقول له ترامب بتنفذ بعدين بشي العقوبات بسبب دعم ورعاية من المملكة العربية السعودية وقطر وتركيا، وكل الشكر لولي العهد السعودي، لأمير قطر، لتركيا، كل الشكر لهم على موقفهم ودعمهم للشعب السوري. بسبب هذا الدعم قرر ترامب انه يرفع العقوبات، بعدين بنشوف بينفذ ما بينفذ. اذا ما نفذ بنرجع بنشدد العقوبات عليه. فبدا فعلا شفنا انه بدا يعتقل الناس بالجهاديين العرب اللي موجودين بإدلب، بدا يعتقلون وبدا ينفذ طلبات. ارسل انه انا ممكن فوض على السلام، وهي قصه ثانيه ممكن نحكيها بفيديو ثاني، انه هل اسرائيل رح تعمل سلام معه ولا اسرائيل شو بدها مننا. ايضا على الناحية التالية في عقوبات طالعة عن الرئيس نفسه، هاي الرئيس بيقدر بقرار منه بشيلها. إذا في عنا عقوبات صادرة عن الكونغرس بدها وقت تنشال، في عقوبات صادرة عن الرئيس تنشال بجرة قلم من خلاله. هلا اللحظة اللي شفنا فيها ترامب واقف جنب الرئيس الأمريكي، جنب الرئيس الشرع، ما لحظة بسيطة. هي مرحلة بتقول انه الملف، يعني هي اللحظة بتقول انه الملف السوري دخل بمرحلة جديدة، مرحلة التعامل الواقعي مع الموجودين على الأرض بغض النظر عن تاريخه. هلا هي ما أول مرة بتصير. أمريكا بالعادة دائما بتبدل، يعني بتلون، هي ودول العالم ما عندها شيء ثابت، بتغير موقفها. ما أول مرة بيتم تدوير أسماء كانت منبوذة من قبل. نتذكر حصلت قبل هالمرة بلقاء الرئيس الفرنسي جاك شيراك مع حافظ أساد، الرئيس الأمريكي كلينتون مع حافظ أساد، بعد سنوات طويلة، حوالي 20 سنة من العزلة اللي كان عايشها حافظ أساد، ما التقى مع أي حد من الغرب، التقوا معه. كان كلينتون بوقتها عم يتفاوض مع حافظ أسد عشان موضوع السلام مع إسرائيل. هلا الأمثلة كتير، لكل حالة خصوصية، كل دولة لها خصوصيتها برفع العقوبات، لكن
حسب كل التجارب السابقة ما صار رفع العقوبات إلا بعد وقت وبعد تنفيذ الطلبات اللي تسببت بوضع العقوبات. أنا بعتقد مثل ما حكيت إنه رح يكون في تجميد للعقوبات بقرار من الرئيس ترامب، وبيستابع الإصلاحات المطلوبة من الحكومة بدمشق، وبيقيم الوضع. خلالها راح تنطلق عشرة الإجراءات الإدارية، وتبقى العقوبات الأممية المفروضة على أشخاص موجودين على قوائم الإرهاب وهي إلى مسار آخر راح يتبع. مثل مثلا ياسر عرفات، الرئيس ياسر عرفات أبو عمار كان موضوع على قوائم الإرهاب، وبعد اتفاقية السلام مع إسرائيل أخذ جائزة نوبل للسلام، ارتفع صار بطل. هيئة تحرير الشام موجودة على قوائم الإرهاب، ورؤساء أو قادتها موجودين. أوكي، نحن أعلن أنه حلوا الفصائل، لكن الهيئة لا زالت موجودة على قوائم الإرهاب، وبيعتبروا الدول الخارجية أنه هدول الناس اللي هن هلأ قادة الهيئة هن يسيطروا على الحكومة، يعني أنه الحكومة الهيئة انحلت ضمن الحكومة، صارت هي الحكومة، صارت هي السلطة. فبدها وقت لحتى يثبتوا حسن نواياهم بالنسبة للغرب. هاي الرئيس ما بيقدر يسافر إلا ما ياخذ إذن. مثل إذا يعني ممكن تخيل بتركيا أنا موجود بمدينة بسافر على ولاية تاني، بدي أخذ إذن سفر، ما بقدر أسافر بلا ما أخذ إذن سفر. تخيلوا مثلا أنا موجود باسطنبول، بدي أروح من الفاتح باسطنبول لا وسط البلد لبورصة لعند المول ببورصة، حوالي تاخذ 4 ساعات تقريبا. يعني كأنه أنا بدي أطلع من أسنيورت باسطنبول لا حي تاني اسمه العمرانية باسطنبول، كمان بتاخذ معي تقريبا 4 ساعات مسافة بالمواصلات ضمن اسطنبول. نفس الشيء بتاخذها إذا بدي أروح على مدينة تانية. إذا بدي أروح على بورصة لازم أخذ إذن سفر سلف، ما بصير روح بلا إذن سفر. وهيك عم يصير الرئيس لما بده يطلع بأي زيارة لأي مكان بده ياخذ إذن سفر مسبق من الأمم المتحدة. بتمنى من كل قلبي الرئيس شرع بهالمرحلة هاي يستفيد منها. نبدأ ببناء وطن يتسع لجميع أفراد الشعب السوري، وطن يتساوى فيه جميع الناس أمام القانون. نبدأ بناء نظام ديمقراطي تعددي على مقاس المعايير الدولية اللي أثبتت نجاحها حتى اليوم. كل الناس تحاول تروح للدول الأوروبية والدول الغربية، ما حدا بيروح على الصين أو على إيران أو على روسيا. هاي مقارنة بسيطة ممكن نفهم حجم الفارق بيناتهم. هل بالأيام ممكن نشوف الرئيس الجولاني رئيس الشرع عم ياخذ جائزة نوبل للسلام مثل ما صار مع الرئيس الشهيد أبو عمار رحمه الله؟ ممكن. بالنهاية بيبقى الأمل مثل ما حكيت بضرورة استغلال حكومة دمشق لهالمرحلة هاي لبناء الوطن، مستندين لأسس العدالة الدولية والإنسانية والاقتصادية، مستندين لقوانين الأمن، معاهدات حقوق الإنسان، للديمقراطية. هلأ شو يعني رفع العقوبات؟ شو رح يصير؟ رح تنخفض الأسعار؟ ممكن. رح تتحسن الخدمات؟ ممكن. بس الأهم إنه ما عاد في حجة، ما عاد نقدر نقول والله العقوبات هي سبب فشلنا. من اليوم رايح إذا صار فشل السلطة هي مسؤولة عن الفشل. هي فشلت لأنها غير كفؤة، ما بتعرف تشتغل، ما لأنها محاصرة. نحن قدام فرصة، يا أما بنستغلها يا أما بتروح مننا. لازم دائما نكون حاسب المسؤولين على أدائهم لحتى يقدروا يشتغلوا ويحسنوا من مستوى حياتنا، يا أما رح نضيعها مثل ما ضيعنا غيرها. بهالحلقة فهمنا شو يعني عقوبات، شو صار في قرار ترامب. السؤال الأهم اللي رح جاوب عليه بالحلقة الجاية، يا ريت تستنوا تتابعوها. هل رحلة يعني فعلا رح تتحسن حياتنا؟ هل رح تتحول هاي الفرصة لبناء دولة حقيقية، ولا رح نشوف فساد بلباس أنيق، فساد جديد؟ تابعوني بالحلقة الثانية الجاي، رح احكي فيها عن الأثر الاقتصادي السياسي لرفع العقوبات، عن الفرق بين دولة بتحكم وبين عصابة بتتحكم. إذا وصلت لهون بالفيديو شكرا من القلب لمتابعتكم. إذا حابب تدعمني اشترك بالقناة، شارك بالتعليقات، اكتب رأيك فيها، شارك الفيديو ووزعه رفقاتك. أعتقد أن سوريا تستاهل نحاول نضل نشتغل مشان كرامتها. شكرا لكم.